اذكر الله وخلطائك في مجلسك اذكر الله وانت غاد إلى بيت من بيوته اذكر الله وانت ترقى سنم بيتك اذكر الله وانت بين أبنائك وبناتك اذكر الله وكل آن وحي إن في خط السماوات والأرض واختئا في الليل والنار آيات لأولي الأرباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خط السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار قال صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله مثل الحي والميت والله جل وعلا يقول ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس ومن غلب عليه استماع الفواحش والالتفات إليها والاشتغال بها حرم من نعمة ذكر الله ومن غلب عليه حب الله والرضى بدينه والمسارعة إلى مرضاته غلب عليه أن يذكر الله في كل آن وحي وليعلم كل أحد أن ذكر الله حياة الضمائر وأنس السرائر وأقوى الذخائر قال أصدق القائلين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله فلا بذكر الله تطمئن القلوب ترجمة نانسي قنقر